السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا، بارك الله فيكم وفي أبنائكم، ومبارك عليكم هذه الأيام الفاضلة. اليوم جينا إن شاء الله بحول الله وقوته نتكلم على ما يفيد بالنسبة لمحلنا بريق، وكذلك محل بدون اسم الأصلي، لأنه صار في السوق أمور كثيرة. كنا تنشوفوا بزاف ديال الأمور، ها المشبك، ها بدون أسماء، هكذا، ما سبحان الله، ويضحكون على الناس. جاو خذوه من هنا الثوب ومشاو جابوا عليه من الشينوا، وجابوا دوك الحجرات تاهما، الاكسوارات جابوهم تاهما من الشينوا، وجاو لعند الناس هنا وتيضحكوا عليكم بواحد الثمن اللي هو تيبيعوا لكم بالثمن، وتيبيعوا لكم بضاعة مغشوشه. فلهذا الله يجزيكم بخير، هذا ماشي هو موضوعنا. الموضوع اللي جينا احنا كما عودناكم على الجودة، وكما عودناكم على الثقة، وعلى راحتكم لما تجيو تزوروا المحلات بريق، بالجودة والاحترام والمعاملة. اليوم بمناسبة هذه الأيام الفاضلة وتخفيضات مهمة في هذه العشر التي أقسم الله فيها، فنخليكم مع الفيديو باش إن شاء الله بإذن الله تشوفوا الأصل وتشوفوا منتوجاتنا كما نتوما معودين على المنتوجات ديالنا الأصلية وعارفين الجودة ديالنا. يلا خولة جيبي لنا النقابات. غنبداو بالنقابات. بالنسبة للنقابات، هذا اش من النقاب هذا؟ هذا النقاب طبقه وحده بالمظله. بالمظله، واخا. هذا كنا دايرين ليه 100 درهم ودرنا لكم 80 درهم. اليوم ما كاينه لا 100 درهم لا 90 درهم لا 80 درهم. اليوم غنخليوه لكم ان شاء الله باذن الله طيلة هاد 10 ايام هذه غنخليوه لكم ب 70 درهم. 70 درهم ثمن ديال الجملة، وفيه بزاف ديال الانواع. كاين هذا بالمظله وكاين بحالو بدون مظلة. بلاتي وريني. كذلك هذا بدون مظلة اصلي. لا تلاحظوا، شوف دائما غنجيو تشوفوا، شوف ال finition ديال الخياطة. خلينا من المشبك ديال السيكان، خلينا نشوفوا الحاجة الاصلية. شوفوا حتى شوفوا ال finition كيفاش دايرة، شوفوا الخياطة كيفاش دايرة. اعطيني هذاك اخويا. فهذا كذلك ها هو بالدعامه بدون مظلة. بدون مظلة. هادو اللي وريتك هادو متوسط الطول. كاين هذا متوسط الطول، الطول ديالهم متوسط، ماشي قصير ولكن متوسط. هذا راه جبنا لكم على حسب الطلب ديالكم، لان كنتو تطلبوه لنا، surtout في الناس ديال كازا كانوا طلبوا لنا هذا النقاب هذا، حنا جبنا لكم فن. طول على هذا شوية، هذا بالدعامه طويل عليه، راه كما تلاحظون الفرق. ها هو بالدعامه بالمظله، هذا راه كاينه فيه المظلة كما تشوفون، هذا كذلك بالمظله، وكاينين بجوج في نفس المقاسات بدون مظلة. هادشي كامل 70 درهم. كاين ايضا نقاب ديال الاكل. نقاب الاكل حتى هو تنبيعوه، شحال كنا تنبيعوه؟ تنبيعوه 120. اليوم حنا ما غنبيعوش لكم 120، غنبيعو لكم 80 درهم. 80 درهم واصلي. يلا بسم الله. كاين نقاب السكر، عقلين على الاثمنه اللي درت باش تسجلوها باش تبقاو تبيعوا للناس. هذا كاين ثاني كذلك ال scratch. ال scratch كنا تنبيعوه 100 درهم، حنا حتى هو اليوم غنديروا ليه 70 درهم. كاين scratch بالمظله، كاين بالمظله وكاين بالمظله والخيط. يلا ال clients ديالنا الحباب ديالنا العزاز، حنا درنا لكم ايضا كاين اللي بالخيط. هذا بالدعامه بالخيط، المظلة والخيط، المظلة والخيط. ها انتم ما شاء الله كلشي موجود، كلشي متوفر واصلي، يعني غتحطي فلوسك وعارفه شنو واخده. كاين ايضا الطرحات. عطيني الطرحة. كشكشه اللي طرحه كشكشه تنبيعوها لكم 150 درهم، وتنبيعوها بالجملة تنبيعوها 120 درهم. اليوم حتى ال clients ديالنا حتى نتوما غنبيعوا لكم ثمن الجملة 120 درهم. طرحه كشكشه والطرحه السادة. كاينه الطرحة السادة تنبيعوها 100 درهم. شحال؟ 120 درهم ولا 120 درهم. اليوم ما غنديروش ليها، غنديروا لها 100 درهم. الطرحة كذلك بالربطه دايرين لها 130 درهم، اليوم حتى هي 100 درهم. يلا البنات، هاد الطبقات راه قلنا كما قلنا لكم ها هما كاينين فيهم الالوان اللي باقيين فيهم، هادو هما الالوان اللي كاينين الموديلات اللي فيهم. بالنسبة لهادو كنا تنبيعوهم ب 700 درهم، بعنا ب 600 درهم. اليوم شحال قلنا لك اخويا؟ 450 درهم اخويا. يلا 450 درهم. مرحبا بكم عند بريق ديال اسيل. شحال كنا تنبيعوها اخويا؟ 350. 350. طبعا درنا فيها واحد ال solde، نديروا ليها 300 درهم. صافي ديروا 300 درهم. واللي جات خدات مثلا جوج لوينات، شخص واحد يعني client واحد خدا جوج لوينات، حسب ليها بجوج ب 500 درهم. بجوج 500. يلا هذه عباية راه مستورده ديال السعوديه، الثوب ديالها ما شاء الله تبارك الله. المهم على اي مرحبا بكم، تساهلوا كلشي تساهلوا. فيها الترابي، ال rose، هادو راه كلهم تشوف الالوان اللي فيها، bleu jean، هادو هما الالوان اللي فيها، ال bleu marine والاسود، ال bleu marine وها الاسود. الاسود ديالها. يلا عطيني داك ال double cloche هذيك الاولى هذيك شحال بقات فيهم؟ بقاو فيها هاد اللوينات. المهم هاد اللوينات هادو شحال كنا درنا لهم؟ هادو كانوا 500 درهم. هادو نبيعهم لكم هادو ب 250 درهم، يعني التخفيض ديال 50%. ها هما اللي بغيتوهم هاد اللوينات ديالهم، ورينا اللوينات اللي فيهم. كاين هاد اللوان، هادو جوج اللي كاين صافي. يلا عطينا حاجة اخرى باش ما تنساوش عليه. 450. هادي 450 صافي 450. فيها تبقى فيها الترابي و bleu marine وال grenat وال rose. ال rose بالنسبة لل rose ديالها غديري ليه 400 درهم صافي. يلا عطينا الملكي، الملكي باش نديروا لهم حتى هما فيهم التخفيض. هاد الملكي هذاك تنبيعوه ب 180 درهم، وكاين الاخر ديال 200 درهم. هذا غنبيعوكم ديال كاين واحد الخصم اللي هو زوين لانه الناس بزاف ما تيبغوش داك الطويل. هذا متوسط، متوسط كحزي تما هي خويا، هذا متوسط هو تنبيعوه 180 درهم. اليوم راه ما كاينش 180 درهم، اليوم بالثمن ديال الجملة 160 درهم. سعداتكم بالصحة والراحة. بالمظله، كاين مظلة والخيط، كاين بالمظله وكاين بالمظله والخيط، اييه، وكاين بالخيط والشبكة، وكاين بالخيط والشبكة. ها هما متوفرين كلهم هادو. يلا البنات الشبكة بلا مظلة. هادو بالنسبة للنقابات. Alors قلنا حنا طبقه وحده ديال النقابات، نقاب طبقه وحده بالمظله وبلا مظلة وبال scratch وبالدعامه، بالمظله وبلا مظلة، هادو كلهم درنا لهم 70 درهم. والاكل ديال الاكل درنا ليه 80 درهم في عوض. والنقابات اصلية وما شاء الله واثمنه خيالية. وجي اختي دخل للمحل خذي نقاب ساتر، كاين نقاب فيه الربطه تيتربط داكشي مؤدب، مخيطه متقونه، مطاطات finition رائعة. بلا ما نزيد نشرح لكم هادشي هذا. ال client ديالنا راه واثق في السلعة ديالنا وفي البضاعة ديالنا. هاد ال scratch كذلك حتى هو درنا ليه 70 درهم. فمرحبا بكم جميعا، واللي بغى الجودة مرحبا عند بريق وعند بدون اسم، واللي بغى الحاجة السواقيه وبغى السوق وبغى الغش فالسوق ديالكم، سيروا كما بغيتو، تسالوا كما بغيتو، مرحبا بكم. حنا بابنا مفتوح للناس اللي تيقدرونا واللي تيعرفوا القيمة ديال الجودة ديالنا. فمرحبا بكم، ونخليكم ان شاء الله وندعي معكم في هذه الايام المباركة. اسال الله عز وجل ان يحفظنا ويحفظكم من كل سوء، وان يبارك فينا وفيكم وفي ابنائكم، وان يرزقنا ويرزقكم حسن الخاتمة، وان يبارك لنا وفي والدينا وفي صحتهم. من كان والديه على قيد الحياة فالله اسال الله ان يبارك فيهم، ومن مات اسال الله عز وجل أن يرحمهم رحمة واسعة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.